شلون يقلب ويانا داخل للقهوة؟ اي غير انت دخلت للقهوة. وانت شلك علاقة ادخل ما ادخل؟ هو ابوك سألني قال وين سعود؟ قلت له سعود بالقهوة. ولك تعرف اليوم ايش راح نسوي بيك؟ اليوم راح نقطعك بالقامات. اذا طقوني اروح اقول لابوكم. عود لا ظليت عديل روح قل لابونا. يلا سعود طير بقامة. زرزور هذا شو مات؟ خله يموت طبه مرض. زرزور انا بديت اخاف، شو هذا مات؟ سعود اقول لك شغله. شنو هي؟ لا تخاف لو حتى يموت موت الكلاب. هسه وين نروح؟ امشي خلينا نروح نضب. ولكم انا رزوقي تقتلون ابني بالقامات، والله اليوم ما اخلي بيت ما احرقه. خويا ما لك علاقة، اليوم نحرق بيوتهم وناخذ فصلنا مربع. علوان امشي خلينا نجيب بنزين ونحرق بيوتهم. يلا خويا امشي. قال حياو شعلان الزم ابنك ربيه لا يطيحك بمشكلة، ما خليت حكيهم. هاي تاليتي، هسه حرقوا بيتي وظل عايش بالصحراء حتى ما عنده والي. ها طاهر شلونك؟ هلا حياوة هلا. مو قلت لك الزم ابنك ما تاخذ الحكي. حياوة غلطة، ما عبالي يصير هيك. شنو ما عبالك هيك؟ عبالك تطلب بس اكل ما تربي؟ بعد صارت انهجم بيتي.